السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اوعوا انت تسلقي البط ولا تحمريه في الزيت، وجربيه بالطريقة دي بجد هيشرفك في كل العزومات، ومن كتر حلاوته وطعامته مش هتبطلي تعمليه بالطريقة دي تاني. جربيه بس بالطريقة ديت، وبأمانة ترجعي في تاني في التعليقات وتقولي لي ايه رأيك فيها. يلا بينا نشوف الطريقة دي ازاي. بس يا ريت ما تنسوش تشتركوا في القناة وتعملوا لايك للفيديو. الهي ربنا يحسن ما بين ايديكم ويرضيكم بالذرية الصالحة اللي كل تشترك في القناة وتعمل لايك للفيديو. اول حاجة انا معايا البط، انا غسلاها غسلة كويسة بالمية والليمون والخل ونقعتها قيمة ساعة كده. وبعد ما غسلتها وصفيتها بجيب بصلتين وسط كده وبخرطهم، بنزل عليها بمعلقة من الكمون والفلفل الاسود وامرطهم مرطة كويسة كده مع بعض. واجيب البطة واحشيها بنص التتبيلة اللي انا عاملاها دي، هحشيها من جوه وهحشي الجناب بتاعتها والوراك بتاعتها زي ما انتوا شايفين كده. وبعد ما بحشاها من جوه بالبصله اللي انا مرتاها ديت، بدخل رجليها وبقفل البطه تقفيله كويسه. لازم البط يبقى مغسول معايا غسله كويسه كده، واغسليه بحبايه طماطم. الطماطم ما بتخليش للبط اي ريحه زفاره نهائي. وسيبيه منقوع قيمه ساعه كده في الليمون والخل والطماطم. بعد ما بقفل البطة كده، بجيب برضو نص البصل اللي انا مردتها وبدعك البطة بيها من فوق دعكة كويسة، وباجي من عند الزور كده وبحشيها برضو من جوه كده. جربي الطريقة دي وبجد هتدعيلي. بعد ما خلصتها كده هجيب حلة على النار واحط فيها قيمة معلقة من الزيت كبيرة كده، اسيبها تسخن وانزل عليها البطة تاخد صدمة في الزيت. لو وصلت الفيديو لعند هنا يا ريت ما تبخليش عليها وتنزلي اسفل الفيديو وتضغطي على كلمه اشتراك وتشتركي في القناه. بعد ما اخدت الصدمه معايا هنزل عليها بحبايتين من الطماطم متخرطين وقرن فلفل، وهنزل عليها بنص البصله اللي انا كنت مرتاها، وورقتين من اللورة ونص عود من القرفه، وفصين من الحبان او 3 فصوص بس هفتح الحبان فيها كده. بعد كده هنزل عليها بمعلقة من الكمون صغيرة ومعلقة من الفلفل الأسود، واسيبها على النار معايا. هحطها على العين الصغيرة اللي على البوتاجاز، وأول ما بتبدأ تغلي معايا ههدي عليها النار خالص. بصوا ما شاء الله هي كده بدأت تغلي معايا وبدأت تنزل البهارات بتاعتها. انا عايزاكم بس تتخيلوا كده ان البطه بتستوي في المرتة بتاعتها كده، وبتنزل الميه بتاعتها من غير ما تحط لها اي ميه، ما بتحطلهاش اي ميه، هي بتسرد الميه اللي فيها كلها. بصوا ما شاء الله تبارك الرحمن بعد ما استوت وسردت الميه اللي فيها عامله ازاي. بعد ما بطلعها هبهرها معايا على طول. اول حاجه هنزل عليها بشويه كده بهاريها، رش عليها شويه كمون وشويه فلفل اسود وشويه كزبره وشويه بهارات بالشكل عندك بتاعه اللحمه، وكمان شويه قرفه كده ورشوهم عليها من فوق. وانا كان عندي اي معلقتين صلصه موجودين معاكي، وحط عليهم فصين توم. انت هتكوني دقاهم وخرطي لهم عودين خضار بعد ما بتخلصي تتبيله البطه، بالبهارات اللي عليها كده. حاجات بسيطة كده. انا عايزاكي تتخيلي طعم البطة كده وهي مستوية في التتبيلة بتاعتها كده وساردة المية بتاعتها كده، طعمها بجد لو جربتيها والله العظيم هتشرفك في كل العزومات. بجد كل اللي جربها طلب مني الوصفة بتاعتها دي وطريقة التسوية بتاعتها من حلاوتها وطعمتها، ومهما كان البط موجود عندك في الفريزر. بعد كده بعد ما جبت معلقتين الصلصة ونزلت عليهم في فصين من التوم ونزلت عليها بعودين من الخضار، وهنزل عليها بمعلقة كبيرة من الخل، وهقلب ده كله تقليبه مع بعضه كويسه خالص. وبعد كده همسك بقى الخلطه التحفه بتاعتي ديت وهحطها هوزعها توزيعه كويسه على البط كده. اعتبري هدعك بيها البطه كده. امسكي بقى بايدك كده وادعكي بقى بها البطه كلها كده لغايه لما تتشرب من كل الخلطه اللي انت عاملاها كده وتبقى باللون التحفه اللي انتوا شايفينه كده. تحت الشوايه بقى وحطيها تتحمر، كل حته تتحمر فيها قلبيها على الناحيه التانية من غير ولا نقطه زيت بجد. والله طعمها يجنن. انا عايزاكم تجربوها وتقولوا في التعليقات وتقولوا لي ايه رأيكم فيها. هتعمليها بجد مش هتبطلي تعمليها من كتر ما هي بتبقى حلوة وطعمة، ولحمتها بتبقى فصوص فصوص وطعمها يجنن. بعد ما بخلصها بحطها تحت الشواية، وما شاء الله تبارك الرحمن احلى بط مشوي مستوي في التتبيلة بتاعته وطعمه قسما بآيات الله يجنن. يا ريت تجربوا الطريقة دي وتقولوا لي ايه رأيكم في التعليقات، ويا ريت كل اللي يشوفني يقول لي هو من بلد ايه. وكل سنة وانتم طيبين.